السلام عليكم البنات، صباح الخير والورد والياسمين لأحلى ياسمينات. مساء النور يا اليوم منورين القناة، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. قبل ما نبدا الفيديو حابة نشكر كامل اللي يدعموني بالمشاهدة ولايك، خاصة بتعليقاتكم الجميلة. ان شاء الله ربي يعطيكم كل ما تمناوه، يعطيكم الصحة والعافية وطويلة العمر ان شاء الله يا رب. واللي راهم جدد في القناة نطلب منكم تشاركوا في القناة فضلا وليس امرا. نقول لكم مرحبا بكم في قناتي، راكم منورينها ان شاء الله، ربي ينجحكم ويعطيكم الخير والربح. Donc الفيديو تاع اليوم فيديو تاع الكوزينة، غير يعني طياب، ما درتش حاجة اخرى. اليوم عييت شوية، donc درت برك اللي قدرت عليه. قلت كي نوض الصباح قلت نغسل المواعن اللي كاين الصباح قبل ما نبدا الفطور. غسلتهم كامل. كما راكم تشوفوا في الفيديو نسيت كيفاش نقص يعني الفناجل وكل شيء، نسيت كيفاش نخلي يعني بلاصة في ال potager ونطويت يعني نطوي la cuisinière. على بالكم كي نديروا الفطور في بعض الاحيان نحبوا يعني تكون بلاصة نقية باش هما يعني نفرزوها باش هما نكونوا à l'aise ونديروا الفطور. وهنا حبيت يعني نسي كيفاش نخلي روحي ندير فطوري على غرضي، يعني درت فطور خفيف ظريف، درت حاجة سهلة اللي ما تاخذليش الوقت. قلت اليوم يعني ما رانيش حابة ندير حاجة اللي تشد لي الوقت وخاصة اللي تعيني. حبيت نستعفى شوية parce que على بالكم كي ديروا الشغل وكل شيء يعني بزاف على خطره، التعب هذاك يعني يقدر يجيك في نهار واحد اخر على ضربه وما تحسيش روحك à l'aise ويعني ما تكونيش مرتاحة. Donc سييت كيفاش درت كيما قلت لكم المواعن هذو غسلتهم كامل. ومن بعد في بعض الاحيان يكون يعني تقولي ما كاش بزاف المواعن، بصح كي تشوفي هكا كي تروحي تغسليهم تلقاي كاين فناجل وشحال من كاسرونات، شحال يعني ماشي بزاف بزاف، بصح quand même كاين حوايج اللي ما كنتيش حابة يعني ما كنتيش ناوية يكونوا، voilà. بصح معليش يعني خير ما نخليهم ومن بعد كي ندير الفطور يزيدوا المواعن، donc نحي هادو باش نكمل فطوري ونغسل اللي يعني زايدين اللي يكونوا من بعد. على بالكم الكوزينة دائما يكون تغنجيق. نحب هكا في بعض الاحيان نجبد يعني حوايج تاني اللي يكونوا في boîte ولا في البلاكار، نحب نحي حوايج نزيد نغسلهم ونرجعهم باش يكونوا نقيين، كي نحب نجبد حاجة منهم au moins نلقاها نقية. ومن بعد هنايا كملت المواعن تاعي. كيما راكم تشوفوا قلت اليوم ندير برك سباغيتي، خممت ما لقيتش واش ندير تاني، des fois تتلفلي. ومن بعد قلت يعني ندير حاجة للقهوة لل goûter باش نستقهوى بها، حاجة يعني حاجة sucrée. عندي شحال ما درتش الكاطو ولا. Donc هنا حبيت نيطوي la cuisinière كيما راكم تشوفوا غير بالايزيس والجافيل، نحك هكا شي يعني ماشي موسخه بزاف، بصح نيطويتها هكا خفيف ظريف باش نكومونسي ولا نبدا السباغيتي تاعي. انا موالفه السباغيتي تاعي نغليه في الماء 5 دقائق، يعني نديرو في الماء ما نديرلوش الملح، نديرو في الماء هكايا، يعني نسي كيفاش يكون يغلي 5 دقائق ونحيه نقطرو وندير المرقه، ومن بعد نديرو في المرقه. Parce que على بالكم باش نحيلو شوية نشا هذاك اللي عنده، وخاصة باش يكون سهل للطياب. كي نديروه في المرقه، خاصة باش ما يجبدش بزاف المرقه في الطياب تاعو، يعني ما نكترلوش الطياب في الماء، خاصة الملح نديرلو في المرقه، يعني نديرلو بالميزان. سباغيتي تاعي انا للمرقه ندير حوالي 21 غرام الملح، كنت موالفه ندير 22 23 maximum، بصح هاد اليامات نقصت شوية باش ما يكونش مالح، parce que على بالكم كاين الناس اللي عندهم la tension، donc surtout في الدار حنا عندنا بابا اللي عنده la tension، donc لازم نقسم الملح هكذا، يعني ما يوجعوش راسو ثاني. ودرت شوية ملح، فلفل كحل، كركم، عكري، راس الحانوت، درت بصله كبيرة مسكرفجه، زوج حبات طماطيش، يعني بداو يتخسروا لي هكا ونحيد لهم هذاك اللي تخسر، درت يعني شوية زبدة، طماطيش مصبره معرفة كبيرة، وقليتهم ودرتهم الماء سخون خليته يطيب. وفي نفس الوقت قلت نطيب البابا هذا الحار، وجاب لنا شكاره حار، parce que هو يموت على الحار، لازم ياكلو يوميا. donc قلت نطيب له كامل هذا اللي جابو باش au moins يعني نخبيلو في ال congélateur، نخليلو اللي ياكلو اليوم والباقي نديرو في ال congélateur، ومن بعد à chaque fois يبغي ياكل نجبدلو شوية حتى يكملو. voilà هكا نحي على راسي يعني الطياب هذاك تاع الحار، ونحي الليدام باش نحي كامل nettoyer كامل la cuisine تاعي. كما راكم تشوفوا راني نطيب فيه، سهل الطياب ما ياخدش الوقت بزاف. voilà لازم المرقه، ومن بعد سباكيتي هذاك درتو في المرقه. على بالكم يعني نديرلو la sauce réduite، يعني لازم تنقص من الماء، يبقى له غير شوية، وندير سباغيتي تاعي نخليه يغلي 5 دقائق ونطفي عليه، باش يعني يكمل يطيب هذا هكذاك وحده مع الفوار تاعو، ومن بعد ناكلو. هنايا في يعني درت directement حاجة حلوة باش ناكلوها، درت 4 حبات بيض مع 4 حبات، 4 مغارف، عفوا 4 مغارف كبار السكر، نخلطهم مع بعض. ديروا شوية la vanille ولا بشور القارص ولا الليمون، ومن بعد نخلطوهم مليح، ونديرو 4 مغارف كبار زيت، زيت عادي ماشي زيت زيتون. donc نعاود لكم 4 حبات، عفوا 4 حبات بيض، 4 مغارف كبار سكر، 4 مغارف كبار زيت، ومن بعد نديرو تاني soit la vanille ولا بشور الليمون، ومن بعد نديرو 10 غرام خميرة كيميائية والفرينة، تقدر دير لكم حتى 500 غرام فرينة، يعني ديروا بشوية بشوية حتى تتلم لكم، ما ديروهاش تاني بزاف بزاف يابسة باش كي طيبوها ما تجيكمش يابسة كي تاكلوها. donc ديروا غير بشوية تلموها. انا درت شوية في البداية هكا مع هذا الرغبو، من بعد كملت بيدي، حبيت نكمل بيدي باش يعني يكون يعني نقدر نتحكم عليها ونشوف اذا وقتاش نحبس الفرينة. وهنا كي كملت يعني درت بيدي كملت، ومن بعد درت يعني شكلتهم، ما وريت لكمش كي كنت نشكل فيهم باش ما نكونش طويلة عليكم. ومن بعد دوك نروح نطيبهم في الزيت. ومن بعد هنايا عندي donc هنايا يعني راني ندير فيهم في الزيت نقليهم. لازم الزيت هذاك لازم يكون سخون. هذا normalement. الصبيعات العروسة. بصح انا عندي شحال من عوام ما درتهمش وتلفات لي كامل كيفاش نديرهم. donc درتهم à peu près برك، قلت كي كنت ندير فيهم نطيبهم قلت في راسي، يعني كنت نهضر وحدي قلت يعني normalement يكونوا صبيعات العروسة، بصح وقيلا انا درت صبيعات الغولة ولا. وهنا كي قليتهم نحيتهم فوق طبسي اللي عنده ورق الطهي، ورق هذا absorbant، papier absorbant، باش نحيلو الزيت هذاك تاع الزيت، ومن بعد نديرولو من الفوق هكا نرشوه من السكر glacé و هكايا ونشربوا حليب. نقول لكم شهية طيبة. نتمنى ونقول لكم سمحوا لي بزاف بزاف اذا طولت عليكم والا بزاف زربت الفيديو، حبيت يعني نكون خفيفة عليكم. نتمنى تعجبكم الفيديو خاصة الوصفة. ما تنسوش تشاركوا في القناة ليصلكم كل جديد، والى اللقاء مع وصفه جديدة، والى اللقاء مع السلامة.